أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا. إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم. وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل. ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. وكذلك حقت
كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم. ما شاء الله، الله أكبر، أحسنت يا شيخ. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. الله أكبر، ما شاء الله، اللهم زد فزد. ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. الله أكبر، لا إله إلا الله، ما شاء الله، الله أكبر. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. سبحان الله. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. اللهم اجعلنا منهم، ما شاء الله، الله أكبر. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا. سبحان الله، ما شاء الله، الله أكبر. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اللهم قنا عذاب النار. ما شاء الله، الله أكبر. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم. اللهم ادخلنا برحمتك، آمين. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ما شاء الله، ومن صلح من وأزواجهم وذرياتهم. ما شاء الله. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح
الله أكبر. اللهم زد فزد. أحسنت يا شيخ. ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. الله ما شاء الله. الله أكبر. إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الله أكبر. أرأيت الذي يكذب بالدين بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. الله أكبر ما شاء الله. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ما شاء الله. الله أكبر. أرأيت
अल्लाहुल अज़ीम। अहसन। हज़रत मौलाना महमूद साहब दामत बरकातुहुम उस्ताज़ अल-जामिअतुल हिदाया, उनके दस्ते मुबारक से इनको एक रुमाल और इत्र की शीशी पेश की जा रही है। माशाअल्लाह। आप